يلا نشوفو هنايا هاد لا فونكسيون اللي هو قبل ما نبداو هنايا عطينا اش دو اكس، حنا راه ديفينيناها بموان 1 بلس 2 موان اكس فوا اكسبونسيل اكس في الانترفال 0 بلس لانفيني. هذا راه ديفيني سيغ ار، حنا غادي نخدمو عليها في هاد الانترفال اللي هو 0 بلس لانفيني. صافي. و اش بريم دو اكس، المهم لا كيسيون الاولى هو نكالكولو اش بريم دو اكس، نمشيو نحسبو اش بريم دو اكس. يلا نمشيو نحسبو هنايا اش بريم دو اكس اللي هو قبل ما تتبع معايا لا كوريكسيون. ننصحك اول حاجه هو غادي نخلي هاد ليكزيرسيس في ديسكريبسيون ياك. اول دي تمشي تشوفو خدمو ومن بعد كمل هاد ليكزيرسيس. صافي حتى تخدمو عاد تشوف لا كوريكسيون ديالهم. صراحه تخدم وانت تشوف لا كوريكسيون راه ماشي هي تستافد تتفهم، ولكن فاش تحط قدامك شي حاجه ما تكونش قادر انك تخدم. يلا نبداو هنايا نحسبوا اش بريم دو اكس، لا هي لا ديريفي ديال هاد اش. باش غادي نحسب انا هاد لا ديريفي اش غادي ندير؟ اول حاجه الا جيتو تلاحظوا هنا اكسبونسيال ديريفابل في ار، يعني راه غادي تكون ديريفابل في 0 بلس لانفيني. جوج موان اكس بولينوم، يعني غادي تكون ديريفابل حتى هي في ار، يعني راه ديريفابل في 0 بلس لانفيني. البرودوي ديالهم غادي يكون ديريفابل في 0 بلس لانفيني، ولا زدنا موان زا غادي تكون ديريفابل. يعني هادي واحد لا فونكسيون راه ديريفابل فاش في ار، يعني راه غادي تكون ديريفابل في 0 بلس لانفيني. نحسبوا هاد لا ديريفي كيلكو سوا اكس ابارتيان ديال 0 بلس لانفيني. غادي نجي نكتب هنايا اش بريم دو اكس ايغال موان 1 بلس 2 موان اكس اكسبونسيل دو اكس، هنا نديرو ديريفي ايغال. عندي لا سوم ما بين هادو بجوج، يعني موان 1 ديريفي بلس 2 موان اكس فوا اكسبونسيل اكس ديريفي. الديريفي ديال موان 1 كونستون ايغال 0. هنا عندي البرودوي ما بين هادو بجوج. البرودوي في لا ديريفي ديالهم غادي تعطينا هي 2 موان اكس بريم فوا اكسبونسيل اكس بلس 2 موان اكس فوا اكسبونسيل اكس بريم، يعني اف فوا جي بريم هي اف بريم فوا جي بلس اف مضروبه في جي بريم. نجيو نحسبو هنايا لا ديريفي ديال جوج هي زيرو، لا ديريفي ديال موان اكس هي موان زان، يعني تعطينا هي موان زان فوا اكسبونسيل اكس، يعني هي موان اكسبونسيل اكس بلس اكسبونسيل اكس لا ديريفي ديالو هي اكسبونسيل دو اكس هي نفسها. غادي نضربوها في هادي تعطينا هي جوج اكسبونسيل اكس موان اكس اكسبونسيل اكس. الا جينا نحسبو هنايا موان اكسبونسيل اكس بلس جوج اكسبونسيل دو اكس، دي تعطينا هي اكسبونسيل اكس، يعني جوج ديال لي زيكسبونسيل اكس نقسم منها اكسبونسيل اكس دي تعطيك اكسبونسيل اكس موان اكس اكسبونسيل اكس. صافي. اش غادي نزيدها هنايا؟ غادي نحاول ندير لها واحد نعملها دي تعطينا اكسبونسيل اكس، هنا دي تعطيني ان، وهنا تعطيني موان اكس. حنا سالينا لا كيسيون الاول اللي هو نحسبو لا ديريفي. بالنسبه لا كيسيون الثاني غادي نمشيو نيتوديو لو سين ديال هاد ديال هاد اش بريم دو اكس. سين دو اش بريم دو اكس. قلنا كيلكو سوا اكس ابارتيان ديال 0 بلس لانفيني، اش بريم دو اكس شحال تتساوي لنا اكسبونسيل اكس ان موان اكس، يعني باش نيتوديو لو سين ديالها بعدا نحطيها قدام. صافي. اش غادي نكتب هنايا؟ كيلكو سوا قلنا كيلكو سوا اكس ابارتيان ديال 0 بلس لانفيني، عارفين ان اكسبونسيل اكس كيدير بوزيتيف، يعني هاد لو نومبر اللي كاين عندي هنايا دابا راه تنأتوديي لو سين، راه بديت تنأتوديي لو سين. اش نلاحظ هنايا؟ راه عندي برودوي ديال جوج ديال لي نومبر، يعني غادي نمشي نأتوديي لهذا لو سين ديالو، نمشي نأتوديي ديال هذا لو سين ديالو. يعني اكسبونسيل اكس في هاد لانترفال راه معروف ديما راه سوبيريور زيرو، هو اللي خصك تكون عارف ان اكسبونسيل اكس كيلكو سوا اكس ابارتيان دي ار، يعني اي نومبر خديتيه في ار ليكسبونسيل ديالو راه غادي يكون بوزيتيف. يعني هنا اون كيلكو سوا ولا كيلكو سوا نديرو هنايا كيلكو سوا اكس ابارتيان ديال 0 بلس لانفيني راه اكسبونسيل اكس سوبيريور ا زيرو. يعني الا كان هذا بوزيتيف اش نقول هنايا؟ الوغ لو سين دو h prime de x et alors celui de 1 moins x. المعنى ديال هادي باش تفهموا هنا، يعني قلت راه الاشاره ديال هادي ولا لو سين ديال هادي راه هو الاشاره ديال هادي. علاش؟ حيت هذا بوزيتيف. كون كان شوف باش تفهم هادي، كون كان هذا نيجاتيف غادي نقول ان الاشاره ديال هادي هي عكس الاشاره ديال هادي، ولكن هذا عندنا في هذا لوكا بوزيتيف. ذكرتها هي الاولى باش تفهموا، ما جيتش كتبتها نيشان ولا ما بينتهاش. راه ذكرت في الاول ان هذا راه بوزيتيف، ها هي سوبيريور
ا زيرو ستريكتومون زيرو، ها هو بوزيتيف. من بعد زدتها هنايا نمشي حيت هذا بوزيتيف قلنا ان راه لو سين ديال هذا هو لو سين ديال هذا، حيت هذا بوزيتيف صافي. اش غادي ندير دابا هنايا؟ غادي نمشيو نديرو هادي، راه تلاحظوا راها بولينوم بروميير دوغري. بولينوم بروميير دوغري الا بغيتي لو سين ديالها تدير لها طابلو دو سين. عقل على لي بولينوم، عندك بروميير دوغري ولا دوزيام دوغري راه عندهم طابلو دو سين ديالهم. غادي ندير اكس، غادي ندير هنا 1 موان اكس، ها هي الانترفال فاش خدامين حنايا شنو هو؟ 0 بلس لانفيني، يعني تتركز الانترفال فاش راك خدام 0 بلس لانفيني، هي 0 بلس لانفيني 1 موان اكس فوقاش ايكال 0. اللي تيعرف راه تيدير الى 1 تيلقى راه 1، تدير 1 موان اكس ايكال 0 ايكيفالون. باش تعرف فوقاش هادي ايكال 0 دي هاد اكس منها تلقى لنا اكس ايكال 1. يعني غادي ندير 1، غادي ندير هناياش 0. هنايا عندنا على حسب طابلو دو سين في البولينوم بروميير دوغري تكون هنا لو سين دو ا وهنا لو سين دو موان ا صافي. يعني هنايا ا هي لو نومبر اللي تيكون قدام اكس فيها موان، يعني هنا لو سين دو ا يعني غادي تكون هنا موان، هنا غادي تكون عندناش بلس. دابا لو سين ديال هذا في الانترفال 0 1 هادي غادي تكون بوزيتيف، يعني الا خديت واحد لو نومبر في هذا الانترفال غادي تكون هادي بوزيتيف، وإلا خديتي واحد لو نومبر اكس كان في هذا الانترفال هذا، هادي الا جيتي تحسبها غادي تلقاها نيجاتيف. وعلى حسب هادشي اللي قلنا لو سين ديال اش بريم دو اكس اي الوغ سولوي دو 1 موان اكس، يعني لو سين ديال هذا الا لقيتي لو سين ديال هذا راه هو لو سين ديال هذا. يعني اش غادي ندير هنايا؟ اش بريم دو اكس صافي. وهذا خدمته بطابلو انا خدمته بطابلو دسين، تقدر انت تخدمو بشي بالاخر صافي. المهم على حسب كل واحد تمشي تحل تمشي تحل ليكواسيون ولا لينيكواسيون. يعني اش غادي تكون عندي هنايا؟ يعني غادي تكون عندي زيرو، تكون عندي هنايا بلس هنايا مو. لو سين ديال هادي راه هو لو سين ديال هادي، علاش؟ راه بصح راه بينا ان راه هادي بوزيتيف، ما تنساش راه خصك ضروري باش تبين ان تقول ان هادي هي لو سين ديال هادي خصك يكون هذا بوزيتيف. الا كان نيجاتيف تقول ان لو سين ديال هذا هو تنقول لو سونس لو سين كونترير ديال هذا صافي. وإلا كان هذا ما معروفش راه خصك تمشي تيتيدي لهم بجوج لو سين ديالهم وتدير لهم لو برودوي ديال لو سين صافي. من هنايا ابارتير ديال هاد الطابلو الوغ ممكن نقول دونك صافي كيلكو سوا اكس ابارتير لانترفال 0 1 اش يكون عندنا اش بريم دو اكس تتكون سوبيريور ايكال ا 0. quel que soit x في l'intervalle 1 plus l'infini h' de x غادي تكون inférieur ou égal 0. هادي باش ندير هاد supérieur égal ولا inférieur égal واش ندير ديك égal ولا ما نديرهاش هنا على 1 لان هاد h' de x فوقاش تتنعدم لنا في ال 1 صافي. هذا 1 فاش تتنعدم ياك تنشوفوا حنا داك الانترفال فاش تتنعدم واش دخلتيه ولا ما دخلتيش لو نومبر فاش تتنعدموا اللي هو واش هو 1 داخل هنا في الانترفال ولا ما دخل. يعني الا دخلتي 1 راه اش بريم دو 1 غادي تساوي 0 لا هنايا لا على درنا ويكال راه ممكن تساوي لنا 0. يلا نمشيو نكملو هنايا. دابا نشوفو طابلو دو فارياسيون صافي. لا كيسيون 3 طابلو دو فارياسيون ديالاش فارياسيون دو اش دو اكس. طابلو دو فارياسيون صراحه فاش تيتيدي لو سين دو اش بريم دو اكس طابلو دو فارياسيون ديال اش دو اكس يكون بسيط. غادي نديرو هنايا هنايا اكس هنايا 0 بلس لانفيني اش بريم دو اكس لقينا لو سين ديالها صافي. اش كنا لقيناها في ليكزيرسيس اللي فات، رجعي للفيديو شويه غادي تلقى ان اش لقينا صافي. لقينا ان اش بريم دو اكس في الانترفال 0 1 راها بوزيتيف وفي 1 بلس لانفيني راها نيجاتيف. يعني اش غادي ندير هنايا راها بوزيتيف في هاد الانترفال راها نيجاتيف. يعني اش دو اكس لي فارياسيون ديالها في هاد الانترفال غادي تكون اش كرواسون حيت راه بوزيتيف. لا ديريفي بوزيتيف يعني لا فونكسيون كرواسون، لا ديريفي نيجاتيف يعني راه لا فونكسيون ديكرواسون. اش غادي ندير هنايا؟ غادي نمشي نحسب اش دو زيرو. ها هي عندنا اش هي هادي اش دو زيرو نحسبها هنايا. اش دو زيرو هي موان زان بلس دو موان زيرو فوا اكسبونسيال زيرو.
إيكال إكسبونسيال زيرو هي واحد، جوج موان زيرو هي جوج، جوج في واحد هي واحد، واحد نقص منها واحد هي واحد، يعني هنا شحال تتكون عندنا أن. صافي، غادي نمشيو نحسبوهاش. اش ديال ان إيكال، باش نعرفو هادي شحال تتساوي لنا هنايا، اش ديال ان ديال نلقاو هي موان زان بلس دو موان زان إكسبونسيال ان. دو موان زان هي ان، يعني هادي كاملة تعطينا ان، يعني في التالي شحال تيبقى لنا هي او موان زان. او موان زان او هي جوج فاصلة هاديك 73، يعني راه هاد لو نومبر راه بوزيتيف. والليميت اش دو اكس، اكس طونفير بلس لانفيني إيكال ليميت x tend vers plus l'infini ديال h de x يعني موان زان بلس 2 موان x، وهنايا اكسبونسيال x. إلا جينا نحسبوها تعطينا هنا موان زان، إلا عوضنا هنايا بلس، عوضنا هنا بلس لانفيني قدامها واحد الموان، يعني هادي كاملة تعطينا موان لانفيني فوا اكسبونسيال بلس لانفيني راه هي بلس لانفيني. موان لانفيني في بلس لانفيني هي موان لانفيني، نيجاتيف بوزيتيف هي لانفيني، موان لانفيني، موان لانفيني نقسم لنا واحد يتبقى لنا هي موان لانفيني، يعني هنا شحال نكتبو هنايا موان لانفيني، وهنايا راه او موان زان. حنا درنا طابلو دو فارياسيون. قبل ما ندوز نشرحو طابلو دو فارياسيون واحد شويه، هادي بقات ديرها قبل ما خصوصا فاش تحدد هاد لي بورن. عندي ان هاد لو نومبر بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ ان بوزيتيف وتتزاد لواحد لو نومبر كيدير بوزيتيف، صافي، يعني هذا بوزيتيف وتيتزاد لواحد لو نومبر بوزيتيف. شنو هو المعنى ديالها؟ يعني اي نومبر خديتي اي اكس خديتيه في 0 وحسبتي له ليماج ديالو باش باش راه تيعطيك دي نومبر بوزيتيف. يعني هنا كيفاش دايره من واحد حتى لهاد حتى المهم من واحد حتى لاو موان، يعني لي فالور كي دايرين بوزيتيف، يعني مشيتي من واحد لا فالور بوزيتيف لواحد لا فالور بوزيتيف. يعني في هاد اش نقول دابا في هاد القضيه، في هاد الانترفال 0 1، في الانترفال 0 1 اش دو اكس راه بوزيتيف، صافي. شوفنا عاوتاني من او موان زان هاد لو نومبر كي داير، ركز على هذا مزيان، بوزيتيف. ايوا غادي نهبط من هاد لو نومبر بوزيتيف لواحد لو نومبر كي داير نيجاتيف. يعني اش غادي يوقع لنا؟ كنت في واحد لو نومبر بوزيتيف وغادي يبقى هابط بوزيتيف بوزيتيف بوزيتيف، واحد اللحظه غادي يوقع غادي نوصلوا للزيرو، لان كنت في بوزيتيف وبغيت نمشي نيجاتيف. باش نكون في بوزيتيف ونمشي نيجاتيف، يعني راه تنكون في بوزيتيف بوزيتيف وانا ناقص، انا واخا بوزيتيف انا غادي وانا تنقص، تندوز على الزيرو، من بعد تنولي عاوتاني نيجاتيف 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 نيجاتيف. يعني الا لاحظنا هنا اش دو اكس كي دايره، واش بوزيتيف لو سين ديال اش دو اكس واش بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ دابا هادشي خصك تكون فاهمو. من بعد حنا اش غادي نديرو؟ غادي نحاولو نشرحو كيفاش غادي نكتب هادشي، صافي. نركزو مزيان على الكتابه، اما هادشي خصك تكون فاهم. الا شنا اش دو اكس بصح هادو ما تكون زاقل فيهم، تكون خطا فيهم ولا شي حاجه، يعني من هاد لي بورن اللي درتي هنايا راه صافي تتعرف واش اش دو اكس واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. هادي غادي انا من واحد حتى لاو موان زان تتزاد، هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف وهذا راه كبير على هذا، يعني بلس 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 فاش توصل هنايا ثاني تبدا تنقص. فاش بغيت نقص من واحد العدد بوزيتيف لواحد العدد نيجاتيف، اللوجيك اش تيقولنا؟ باش نقصنا من واحد العدد موجب لواحد العدد سالب غادي تبقى تنقصنا موجب موجب موجب، دي توصل للزيرو عاد تولينا سالب. ها هي بلس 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 زيرو عاد موان موان، صافي. يعني اش نلاحظوا هنايا ان اش دو اكس في هاد البلاصه راه تتساوي لنا زيرو، يعني كاين واحد لو نومبر هنايا راه تتساوي لنا فيه زيرو. شنو هو داك لو نومبر؟ ما عارفينش، من بعد نشرح، صافي. يعني في الانترفال، شوف كيف هاد الانترفال من زيرو حتى لهاد لو نومبر هنايا اللي غادي يكون هنا، من زيرو حتى لهاد لو نومبر هنايا كيفاش دايره اش دو اكس، هاهي موجبه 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 موجبه، يعني واخا تتزاد وتتنقص ولكن راه تتبقى لنا ديما موجبه في هاد الانترفال من زيرو حتى لهاد لو نومبر. ومن هاد لو نومبر هنايا حتى بلس لانفيني تنشوف انا راه ناقصه من الزيرو حتى لاش موان، يعني كيفاش غادي تكون في هاد الانترفال؟ غادي تكون اش دو اكس غادي تكون نيجاتيف. دابا هادشي كامل اللي قلنا غادي نشوفو كيفاش خصنا نكتبوه من بعد، صافي. نشوفو حنا دابا لا كيسيون اللي جاينا من بعد، لا كيسيون 4. لا كيسيون 4 قالك montrer, صافي, que l'équation h de x égale 0 admet une solution unique dans l'intervalle 0 plus l'infini tel que alpha qui dira supérieur à 0.
حنا باش نبينو ان هاد ليكواسيون راه ادمي اون سوليسيون اونيك في هاد الانترفال، غادي نمشيو نخدمو باش بالتيوريم ديال لي فالور انترميديير، هي اللي كنت هضرت عليها في لا فيديو اللي كانت فات. كيفاش نديرو التيوريم ديال لا فالور انترميديير؟ كاينين جوج ديال الحوايج خصني نردلهم البال. خصها تكون كونتيني، صافي، وخصها تكون واحد القضيه لان هنا قال اونيك ياك، خصها تكون ستريكتومون مونوطون، وخصها تكون هذاك الانترفال فاش نحسبوا له ليماج ديالو خص يكون الزيرو يكون ابارتيان ديالها، صافي. الا جينا نشوفوا هنايا على حساب هادشي اللي عندي هنايا في الزيرو بلس لانفيني، الا جيت نهضر على واش ستريكتومون مونوطون، صراحه ماشي ستريكتومون مونوطون. علاش؟ حيت راه كرواسون في واحد الانترفال وديك كرواسون في واحد الانترفال، صافي. يعني غادي ركزوا معايا هنا مزيان، هما راه قالوا لنا نبينوها في هاد الانترفال، صافي. 0 بلس لانفيني راه عندها اون سول سوليسيون، وباش تبين عندها راه اون سول سوليسيون راه خصها تكون ستريكتومون مونوطون. وهنايا تنشوفوا انها ماشي ستريكتومون مونوطون، يعني فاش ما تكون ستريكتومون مونوطون تبقى نفرقوا على لي زانترفال. فاش تكون ستريكتومون مونوطون دابا غادي نمشي نيتودي انا هاد ليكواسيون في هاد الانترفال، ومن بعد نمشي نيتوديها في هاد الانترفال، صافي. ها هي لا كيسيون 4. اش غادي نجي نكتب هنايا دون لانترفال، ها هي دون l'intervalle 0 1. ها هي 0 1. شوف اش غادي ندير انا في هاد 0 1. تبع معايا مزيان هنايا. قلنا باش نبينو ان ستريكتومون ان هاد ليكواسيون ادمين سوليسيون خصنا نمشيو نبينو بعدا راه كونتيني، حيت نبين انها كونتيني بلا ما نمشي نيتودي لا كونتينيتي، لان ديجا درنا لا ديريفابيليتي، صافي. يعني اش نجي نكتب هنايا اش دو اكس اي ديريفابل، حيت شوف حيت تكون ديجا درتي لا ديريفي، يعني راه ديريفابل في هذاك الانترفال. اش اي ديريفابل، صافي، sur 0 plus l'infini. إلا كان dérivable في 0 plus l'infini, alors h est continu sur 0 plus l'infini. تتكون بسيطة هذه، تتكون بصح إلا كنتي ديجا راك هضرتي عليها ديريفابل، ما كنتيش هضر عليها ديريفابل غادي تمشي تخدم بالقواعد ديال لا كونتينيتي في الانترفال. يلا اش دي اكس ديريفابل في هاد 0 بلس قلنا ماشي في 0، غادي نخدمو في 0 صافي. غادي نخدمو حنايا في 0 ندخلو الأ، مكاينش مشكل. يعني h dérivable sur 0,1 alors h est continu sur 0,1. ها الاولى سالينا منها. لا مونوطون اش نشوفو في 0,1 كي داير h de x d'après un tableau de variation. h est strictement monotone, est strictement monotone, même strictement croissant sur 0,1. صافي. اش غادي نزيد هنايا؟ نحسبو هادي اش ديال 0 1 ايكال، حنا حاسبينها المهم هي اش د 0 وهنايا اش د 1. هادي ليماج ديال واحد الانترفال، الا شفتو هادو ما تقلبوش، يعني فوقاش نديرو اش ل 0 خلينا بلاصه و اش ل 1 هنايا. كاينه في لوكا فاش نقلبهم فاش تكون ديك خواص، في لوكا الثانيه غادي نشوفها. شحال دي تعطينا انا هنايا؟ اش د 0 ديجا كالكولي هي 1 و اش ديال 1 هي او موان 1. دابا غادي نديسكوتي معكم هنايا الزيرو واش كاين هنا ولا ما كاينش، صافي. يعني ها هي الديريفا راه هي كونتيني، راها ستريكتومون كرواسون، وفي هاد الانترفال واش الزيرو كاين ولا ما كاينش. عندنا كي داير بوزيتيف، عندنا هادي كي دايره بوزيتيف، هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف، يعني الزيرو ما كاينش. فوقاش يكون الزيرو؟ الا كان واحد فيهم نيجاتيف والاخر بوزيتيف. دابا اش غادي نقول هنايا؟ دابا هادشي كامل جا لداك الكونديسيون التالي اللي هو زيرو نابارتيان با ديال 1 او موان 1. الكونديسيون التالي ما تحققش. الكونديسيون الاول فيريفي راه كونتيني، فيريفي الكونديسيون الثاني راه فيريفي، ولكن الكونديسيون الثالث ما تفيريفياش، الزيرو ما كاينش في هذاك الانترفال. هذه تعطينا العكس. يعني اش نقول هنايا؟ الوغ صافي ليكواسيون
h de x égale 0, n'admet pas, ما عندهاش شي solution في هاد n'admet pas une solution dans l'intervalle 0 1. يعني ما عندهاش شي solution في هاد الانترفال. صافي دابا اش غادي ندير؟ دابا انا خدمت في الانترفال 0 1، غادي نمشي نحاول نخدم في الانترفال 1 بلس لانفيني. دون l'intervalle 1 بلس لانفيني اش عندي؟ h ديريفابل. ديجا هضرنا عليها ياك، ديجا هضرنا عليها ولا بينا انا راه لا ديريفي ديالها في الانترفال 0 بلس لانفيني، يعني راه ديريفابل فاش سور 1 بلس لانفيني. الا كان ديريفابل في هاد الانترفال يعني راه كونتيني. الوغ h continue sur l'intervalle 1 plus l'infini. صافي كونديسيون الاول فيريفي. كونديسيون الثاني هي ستريكتوم مونوتون d'après tableau de variation في الانترفال 1 plus l'infini. h de x كي دايره في هاد الانترفال، في هاد الانترفال اللي جينا نشوفو راه ديكرواسون، ستريكتومون ديكرواسون. يعني اش نكتب هنايا h est strictement décroissant sur 1 plus l'infini. كونديسيون الثالث اللي بقى لنا هو نحسبوا الانترفال، ليماج ديال هاد الانترفال h ديال 1 بلس لانفيني، وهنايا ردوا البال كي دايره هادي ديكرواسون، يعني تنبغيو نحسبوا تيتقلبوا هادو، يعني تعطينا لا ليميت في بلس لانفيني. مبديناش بالصوره د 1، لا بدينا بهادي تنقلبوهم ديال h دو x، وهنايا h دو 1. ليميت ديال في بلس لانفيني ديال h دو x هي ليميت في بلس لانفيني ديال h دو x حسبناها من الاول هي موال لانفيني، و h ديال واحد لقيناه هي e موان 1. هاد لو نومبر نيجاتيف وهاد لو نومبر هنا الا حسبتيه بكالكول باغ اكزومبل غادي تلقاه بوزيتيف، يعني هذاك هنا نيجاتيف وهداش بوزيتيف، يعني الزيرو كاين هنايا. فاش يكون عندي واحد لانترفال واحد لابورن فيه نيجاتيف واحد لابورن فيه بوزيتيف، يعني راه كاين الزيرو فيه. يعني الوغ زيرو دي نقولو ابارتيان ديالاش ديال اش دو ا بلس لانفيني. ماشي بحال الاولى، الاولى اش لقيناهاش؟ لقينا هادي بوزيتيف وهذا بوزيتيف، يعني الزيرو ما كاينش هنايا. صافي. ولكن فاش تاخد واحد لانترفال واحد البورن فيه بوزيتيف واحد البورن فيه نيجاتيف، راه تتكون زيرو في هذاك لانترفال اللي تيساوي لنا قلنا شحال؟ موال لانفيني، ها هي موال لانفيني او موان 1. يعني الكونديسيون الاول فيريفي، الكونديسيون الثاني فيريفي، الزيرو كاين في هذا الانترفال يعني فيريفي. يعني اش غادي نكتب هنايا؟ دونك l'équation h de x égale 0, صافي admis une solution unique dans l'intervalle موال l'infini ماشي موال l'infini dans l'intervalle فاش خدمنا هنايا 1 plus l'infini 1 plus l'infini. صافي alpha unique dans l'intervalle 1 plus l'infini tel que يعني alpha راه كاين هنا tel que alpha appartient ديال 1 plus l'infini. صافي اش نقصد بهاد الفا ابارتيان ديال 1 بلس لانفيني؟ المعنى ديالها يعني الفا سوبيريور ا. صافي دابا حنا اش لقينا؟ هادشي دابا اللي الريزومي ديال هادشي، لقيت ان في هاد الانترفال ليكواسيون ما عندهاش شي سوليوشن، وفي هاد الانترفال عندها اون سول سوليوشن. يعني الا جينا نهضروا في هاد الانترفال كامل يعني عندها سوليوشن واحد. يعني دابا دي نعمم، يعني في هاد الانترفال ما كاينش عندها شي سوليوشن، ولكن في هاد الانترفال عندها سوليوشن. دابا انا عندها سوليسيون هنايا
وهنا ما عندهاش سوليسيون، يعني في هاد الانترفال كامل راه عندها غير سوليسيون وحده اللي هي هادي اللي كاينه هنا. يعني اش غادي نقول هنايا دو l'équation h de x égale 0 admis seule admis une seule solution alpha dans l'intervalle 0 plus l'infini. كاين اللي غادي يقول لي نمشي يدير لها ليتود ديالها في هذا 1 بلس لانفيني. الا مشيتي درتي لها في 1 بلس لانفيني ما تقدرش تحكم على ان راه هنا ماشي لانترفال زيرو، ماشي نشوف على نشوف 0 بلس لانفيني. الا مشيتي ايتوديتيها في هذا بوحدو يعني راه لقيتي عندها سوليسيون في هذا الانترفال. شكون اللي قال لك هنا راه عندها شي سوليسيون اخر؟ يعني الا كان عندها هنا سوليسيون يعني في هذا الانترفال من 0 بلس لانفيني تيكون عندها جوج ديال لي سوليسيون. ولكن علاش قلنا حنايا في هذا الانترفال كامل عندها سوليسيون وحده؟ حيت في هذا الانترفال عندها سوليسيون وحده وفي هذا الانترفال ما عندها حتى شي سوليسيون. شكون اللي قالها لنا؟ حنا راه بينا. صافي صافي وحنا جاوبنا على هاد لا كيسيون، حنا جاوبنا على هاد لا كيسيون هنا. صافي و الفا راه لقينا فين كاينه الفا تيل كو الفا سوبيريور ا. علاش قلنا سوبيريور ا؟ حيت في شكون انترفال فاش كاين هاد السوليسيون؟ كاين في الانترفال 1 بلس لانفيني، يعني داك السوليسيون غادي يكون سوبيريور ا. لا كيسيون 5 قالك فيريفي ان هاد الفا ما بين 1.4 و 1.5. كيفاش غادي نبينو؟ نقدروا نبينو هكا ان اش راها كونتيني. صافي شناهي بعدا الفا؟ الفا هي السوليسيون ديال هذيك ليكواسيون باش تفهم. حيت يقول لك فيريفي كمثال ان الفا ما بين هذه وهذه، خصك تعرف شنو هي الفا. الفا راه هي السوليسيون ديال ليكواسيون. نقدروا نمشيو نبينوها هكا. يعني اش عندنا اش كي دايره راها كونتيني بلا ما نعاودها، انا ديجا قلتها هنايا كونتيني سيغ اش. المهم نقدروا نقولوا ليكواسيون نمشيو نكتبوها هكا، نديروها بهاد الطريقه. نقدروا نكتبوا ليكواسيون على حسب لا كيسيون اللي فات. ليكواسيون h de x admis une solution unique alpha صافي supérieure à 1 ماشي à 0 supérieure à 1. صافي هادي ليكواسيون h de x égale 0. شكون اللي قالها لي؟ انا ديجا جاوبت عليها في هاد لا كيسيون اللي فات. صافي باش مابقاش نشوف راه كاين دابا شي دير اللي تيجاوب على شي كيسيون تينساه. راه شوف هذا هو باش مزيان المط متسلسل. يعني راه الحاجه اللي جاوبتي عليها هنايا انت تنفك هنايا، جاوبتي عليها هنايا تنفك هنا وانت غادي. صافي اوغ اش غادي نزيدها؟ اي اش ديال 1.84 غادي تحسبوها. المهم غادي تلقاوها راها نيجاتيف بوزيتيف ماشي نيجاتيف. راه باينه من الفهم غادي تكون هنا راه بوزيتيف. باش تفهموا علاش غادي خصها تكون بوزيتيف، حتى راه ديك خواص يعني هاد الصغيره خصها تكون تكون بوزيتيف. صافي باش تفهموا باش نشرح لكم. دابا هاد شكون اللي اش دو اكس فوقاش تساوي لنا زيرو؟ دابا كنا قلنا واحد العدد قبيلات، كنا تنقولوا واحد العدد، دابا راه ولينا عارفينها فاش في الفا. العدد شنو هو؟ داك العدد هو الفا. وهاد الفا راه كاين ما بين واحد بلس لانفيني. هنا قلنا نزيدو نأطرو هاد الفا نبينو ان ما بين 1.84 و 1.85. يعني نمشي نحسب الصوره ديال هادي خصها تعطينا بوزيتيف. الا شفتو الصوره ديال هادي هي هادي بوزيتيف والصوره ديال هادي خصها تعطينا نيجاتيف باش نفيريفيو ان الفا كاينه. فاش تحسب هادي تلقاها بوزيتيف، تمشي غادي تحسب 1.85 غادي تلقاها نيجاتيف. 1.84 مضروبة في اش ديال 1.85 غادي نلقاوها نيجاتيف. نكتبو الوغ هاد الفا غادي تكون محصورة ما بين 1.84 و 1.85. هادشي اللي تنزيدها، ما تنزيدهاش بزاف. صافي ودابا فاش غادي نسالي غادي نمشي نيتودي لو سين ديال اش. باش نيتودي لو سين دو اش يلاه شوف معايا هنايا. الا جينا هنايا لو سين دو اش دو اكس كي دايره بوزيتيف البوزيتيف هي بوزيتيف يعني من زيرو لالفا غادي تكون بوزيتيف ومن الفا لبلس لانفيني غادي تكون نيجاتيف. دابا القضيه هنا فاش كاينه كيفاش نكتبوها وصافي.
يعني لا ميثود باش تكتبها صافي. هذه هي علاش تركز مزيان. شوفوا دون لانترفال غادي نقسموا على لي زانترفال باش نوتيديو لو سين دو اش. دابا لا كيسيون اللي هنايا لو سين دو اش. شنو هما لي زانترفال علاش غادي نقسمها؟ باش نخدم من زيرو لالفا نيشان نكتبها تجيني شويه في واحد المشكله اللي هو واش في واحد البلاصه راه كرواسون، في واحد البلاصه راه ديكرواسون. انا غادي نختار من زيرو لواحد، ومن بعد نخدم في الانترفال واحد الفا، ومن بعد الفا حتى بلس لانفيني ونستنتج اش غادي نلقى صافي. اش غادي نكتب انا هنايا؟ اول حاجه دون لانترفال المهم دون لانترفال 0 في هاد لانترفال نشوفوا لو سين ديالاش ديال اش دو اكس. يعني هنايا اكس الا جينا نشوفو غادي يكون اونتر اش 0 اي ا. المعنى ديال هادي نديرو هنايا كيلكو سوا اكس ابارتيان 0 ا، دخلتهم بجوج، ندخلو لا فونكسيون اش ايكيفالون. حتى بغيت ندخل لا فونكسيون قلنا ديما خصني نركز على هاد لا فونكسيون اللي بغيت ندخل واش كرواسون ولا ديكرواسون. دابا حنا تنخدمو في الانترفال 0 ا، يعني خصني حتى هنايا نمشي ل 0 ا 0 ا كي دايره لا فونكسيون اش كرواسون، يعني غادي ندخلها ما غاديش تقلب لنا هاد لو سين. تكون هنا اش دو 0 وهنايا اش دو ا. اش دو 0 ديجا حسبناها هي 1، هنا راه ايكال، وهنايا اش دو اكس وهنايا او موان 1. دابا اش دو اكس في هاد الانترفال هذا بوزيتيف، يعني اش دو اكس راه كبيره على واحد. الا كانت اش دو اكس كبيره على واحد اوتوماتيكمون راه كبيره على الزيرو، يعني في هاد الانترفال اش دو اكس راه بوزيتيف. غادي نجي نكتبها له هنايا دو، ها هي راه خصك تفهم دابا هادي. كاين شحال من واحد دابا تيكتب هادي تيفهمهاش. دابا اش دو اكس محصوره ما بين جوج اعداد، وهادوك الاعداد كي دايرين بوزيتيف. الا كانت محصوره ما بين جوج الاعداد اللي هما بوزيتيف يعني راه هي حتى هي غادي تكون بوزيتيف. يعني دو quel que soit x appartient ديال 0 1 le signe de h de x supérieur égal à 0 صافي. يلا ندوز لانترفال الاخر. الانترفال فاش غادي نخدم هو 1 الفا 1 الفا دخلهم بجوج ما كاينش مشكل. quel que soit x appartient ديال 1 الفا في هاد الانترفال. المعنى ديالها يعني راه اكس كاين في هاد ما بين واحد و الفا، يعني راه كبير على واحد وفي نفس الوقت راه صغير على الفا. غادي ندخلو هنايا لان عندي الغرض انا ب اش دو اكس ماشي ب اكس، يعني خصني ندخل هنايا لا فونكسيون اش. لا فونكسيون اش غادي ندخلها ما بين الفا كي دايره ديكرواسون. الا كانت اش دو اكس راه ديكرواسون يعني خصنا نقلبو الرمز صافي. نزيدها الثانيه باش مابقاوش ننساوها ديما. شوف احسن حاجه هي كتبها، ما كاينش ما تكتبهاش. هنا تكتب كار اش كي دايره كرواسون في لانترفال 0 هنا غادي نديرو اش ان اش دو اكس تتقلب الرمز. الا رديت البال شو هنا قلبت الرمز، هنايا اش دو الفا هنايا اش دو ا. ودي نجي هنايا ونعطي التعليل علاش تقلب هاد من هنا لهنا تقلب الرمز. علاش؟ كار اش راه هادي كرواسون في الانترفال 0 الفا. ديما تتركز على ماشي 0 فاش تخدم الانترفال فاش نخدمو هي الفا. ودابا كنتي تخدم في شي انترفال اللي فيه تتزاد ومن بعد تتنقص راه ما يمكنش تخدم فيه كامل. خصك تخدم في واحد الانترفال وتمشي من بعد تخدم في واحد الانترفال، تخدم بعدا في هذا وعاد تخدم في هذا كما درنا هنايا. ما خدمناش في الانترفال 0 الفا نيشان، خدمنا من 0 ل 1 حيت راه كرواسون، عاد خدمت من الفا من واحد لالفا حيت راه هاديك كرواسون صافي. انا دابا تنقول لي الكتابه اما لو سين راه شرحتو قبيله. اما لو سين راه قلنا هي كيفاش غادي نكتبوها. اش دو 1 هي او موان 1 سوبيريور ايغال اش دو اكس. وبالنسبه لاش د الفا ياك الفا هو السوليسيون ديال ليكواسيون اش دو اكس ايغال 0، يعني اش د الفا راه ايغال 0 يعني راه سوبيريور ا 0. هادي راه خصك تكون عارفها اش دو اكس اش دو الفا ايغال 0. علاش؟ حيت راه بينا الفا راه سوليسيون لهاد ليكواسيون اش دو اكس ايغال 0، يعني اش دو اكس في هاد الانترفال كي دايره راه سوبيريور ا 0 و ايغال 0، يعني كيفاش دايره راه بوزيتيف. دونك quel que soit x appartient 0 1 الفا اش دو اكس في لو سين ديالها كيفاش غادي تكون؟ غادي تكون بوزيتيف سوبيريور ا 0. اش بقى لنا الانترفال واحد اللي بقى لنا اللي هو اش
من الفا لبلوس لانفيني. دابا راه تنخدم بالقواعد اللي كنا ديجا درنا في طابلو دو فارياسيون. يعني اش غادي ندير هنايا اش في لانترفال الفا بلوس لانفيني. يلا نخدم في هاد لانترفال الفا بلوس لانفيني. يعني كلكو سوا اكس ابارتيان الفا بلوس لانفيني، المعنى ديالها شنو هو؟ يعني راه اكس كاين في هاد لانترفال ما بين الفا و بلوس لانفيني، يعني راه اكس سوبيريور ايكالا الفا. شوفوا هنا فاش تندخل هاد الفا راه تندير هنايا او ايكال. صافي، يعني فاش يكون داخل هذا راه تنزيدو او ايكال. ندخلو لا فونكسيون اش دو اكس. كي دايره لا فونكسيون اش دو اكس فاش تندخلها في لانترفال تنخدمو الفا بلوس لانفيني. لانترفال الفا بلوس لانفيني هي لانترفال الفا بلوس لانفيني. هاد اش دو اكس كي دايره راها ديكرواسون. صافي، يعني حيت تندخل لا فونكسيون اش دو اكس الرمز اش تيوقع له تيتقلب. غادي نجي نكتب هنايا اش ديكرواسون سور زيرو الفا بلوس لانفيني. ديما نرد البال لانترفال اللي عندي هنا. اش غادي تعطينا هنايا؟ اش دو اكس انفيريور ايكال لا زيرو. علاش؟ حيت اش دو الفا راه ديجا قلنا راه في ليكزرسيس في تنقول في لا كيسيون اللي فاتت راه هي ان اش دو اكس ايكال زيرو فاش يكون اكس ايكال الفا. صافي، يعني دونك quel que soit x appartient ديال الفا بلس لانفيني h دو x كيفاش تكون انفيريور ايكال زيرو. وفي التالي الا بغينا نعطيو صافي راه ساليت هنايا، ولكن الا بغيت تعطي واحد الكونكلوزيون في التالي نو، يعني تعطي دابا لو سين ديال h دو x ابارتيان ديالاش من الزيرو. حنا في الاول خدمنا فاش من الزيرو حتى ل 1. كيفاش لقيت دابا هذه هي الخلاصه ديالي من الزيرو حتى ل 1 لقيت لا ماشي هنايا خدمت هاي من 0 حتى ل 1 لقيت اش دو اكس كي دايره بوزيتيف. هاي من 0 حتى ل 1 اش دو اكس بوزيتيف، ومن 1 حتى الالفا لقينا كذلك اش دو اكس راه بوزيتيف. يعني اش غادي ندير انا؟ غادي نخدم من 0 حتى الالفا، يعني من 0 حتى الالفا اش دو اكس سوبيريور ايكال 0 و كيلكو سوا اكس ابارتيان ديالاش الفا بلس لانفيني اش دو اكس غادي نلقاوها انفيريور ايكال 0. وبهذا غادي نكونوا سالينا. وحنا دابا شفنا ابارتير ديال طابلو دو فارياسيون. طابلو دو فارياسيون جبدنا لو سين ديالاش ديال اش. طابلو دو فارياسيون في هاد الانترفال من 0 حتى الالفا. شوف هنايا بلس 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 بلس، يعني في هاد الانترفال من 0 الفا غادي تكون اش دو اكس كامله راها بوزيتيف، ولكن في الانترفال الفا بلس لانفيني في هاد الانترفال الفا بلس لانفيني عندنا فيها موان موان موان، و اش دو الفا راه ايكال زيرو. يعني هنايا ركز على جوج حوايج، يعني كيفاش ابارتير ديال طابلو دو فارياسيون تنجبدو لو سين ديالاش ديال اش. وقضيه حاجه ركزت عليها مزيان هو الطريقه ديال الكتابه، كيفاش غادي نحاول نكتبها. صافي، كيفاش نبدا من اكس وكيفاش نمشي لا فونكسيون اش دو اكس. يعني تندخل لا فونكسيون جوج حوايج خصني نرد البال. هو ان هذا العدد علاش غادي ندخل انا لا فونكسيون خصها تكون مديفينيه فيه، وثاني حاجه خصني نكون عارف واش راها كرواسون ولا راها ديكرواسون في هذاك الانترفال فاش تخدم. ترى ما بين 0 و 1 يعني تخدم ما بين 0 و 1 كيفاش دايره هاد اش، واش راها كرواسون ولا ديكرواسون. بهذا غادي نكون ساليت هاد ليكزيرسيس. يلا عليكم الله.